هنا في سؤال which of the following antecedent pregnancy will give the highest score in the WHO scoring system of gestational trophoblastic disease. في هنا مين أكتر واحدة من دول مدية scoring system في ال WHO classification اللي بيحسب الريسك في أو البروجنوستيك scoring system فمعمول بالhighest risk of death. فعندي في البريجننسي هيستوري مهم جدا. لو تيرم بريجننسي دي بتدي سكور اوف 2. This is the highest الحقيقه في ال WHO prognostic scoring system. وكل ما بيزيد الرقم بيزيد الريسك اوف ديث. يعني من 0 ل 4 ده لو ريسك، من 5 ل 7 انترميديت، اكتر من 8 هاي ريسك فور ديث. فالحقيقه في الكونديشنز اللي هي فيها gestational trophoblastic neoplasia الفول تيرم بريجننسي مديه 2 بوينتس في البروجنوستيك سكور بتاع ال WHO زي ما شفنا في الجدول دهوت، اللي هي اعلى حاجه كانت البريجننسي هيستوري كانت التيرم بريجننسي.